وسدد خطاك ورفع الله قدرك. ان شاء الله. احنا عندنا من باب قوله تعالى: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. عندنا سنوات احنا نقول لهم مدرسه ابتدائيه. ما جيت نشكي على نفسي، ما نحوس على مال، ما نحوس على جاه. مدرسه ابتدائيه، دوك تقولي OK. وين؟ دوك تقولي ايه، انا اعطيها لك، ما تقولي لا هك لا هك. ما حي رحماني فرحات، مساحة كبيرة وطويلة فيها رقم واحد واثنين وثلاثه. نعانيو، على بالك كي تجينا مدرسه راح تجينا المشاغل الاخرى. الارضية كاينه. كاينه كاينه. صح. بصح ما نقدرش نقول لك هذا هاو عمار الاخضر وهذا. هاي. اعطينا الوقت نشاوروا التربية على اعطيني الأقل. OK، لا لا، تقول لي كاين، قول لي راه هذيك كيما ما تقول الشعب. الشيخ مال في باتنا وشفناك، الله يبارك، راجل وصدق. شيخ، قول لي مبروك عليكم، قولها لي. راك تتكلم بلسان الرئيس تاعنا. نعم، قلت لك. حفظه الله. انا اللي قلت لك ما كاينش مشكل. كاين مساحات، شوف قد ما تشوف عين.